الحقيقة النجم كاظم الساهر واحد من الفنانين الكبار اللي عندهم كده شعبية كبيرة جدا. أغاني كاظم الساهر الرومانسية بتمثل علامات في ذكريات كل واحد فينا. كاميرا العالمين استعرضت آراء الجمهور وسألناهم إيه الأغاني اللي بتحبوها لكاظم الساهر ومستنيين يسمعوها في الحفلة النهاردة، فخلونا نشوف جاوبوا وقالوا إيه. اكتر حاجه بتيجي في بالي اغنيه حبيبتي دي، اكتر حاجه الصراحه بتيجي في دماغي. علمني حبك وسيدتي وكل ما تكبر تحلى، برضو دي جميله جدا، برضو من الالحان الحلوه برضو، وغيرها كتير كتير يعني. قولي احبك كي تزيد وسامتي، اغنيه جميله وهو انسان جميل، انا بحبه بكل اغانيه بس هي دي اللي بسمعها على طول. هو انا مش عارف اسمها بالظبط بس هي بيقول فيها نزلت البحر تتشمس الحلوة رفقا بالبشر هيا بنت حواء. زيديني عشكن. أغنية مدرسة الحب. طبعا كل ما تكبر تحلى بتصير أحلى وأحلى. صارت من شارعنا عدينا في أصابعنا إعجابا بالحلوة. المحكمة مع أسماء المنور. بحبها جدا، بحس إنها يعني حلوة وبتبسط قوي لما بسمعها. أغنية إني خيرتك هي دي من أكتر الأغاني اللي بحبها ليه أصلا، بس هو أساسا كاظم الساهر يعني بحبه جدا من زمان وبسمعه من وانا صغيرة بقى جدا يعني من أول بداياته يعني، فهو من المطربين المفضلين عندي كده كده أساسي. طبعا قصيدة ليلى دي تعتبر نمبر 1 بالنسبة لي. زيديني عشكا. هذه أغنية عندي أنا محبوبة.